اعتزل؟ ازيك يا نديم؟ اتفضلي. أنا عارفة إنك زعلانة مني أوي، أنا عارفة. أنا جاية أطمن عليكي، مش جاية أتكلم عن اللي فات. آسفة، أنا آسفة. أبوس إيدك سامحيني يا غزل، سامحيني. أبوس إيدك تسامحيني. أنا عارفة إن أنا وحشة، عارفة ربنا ابتلاني بالمرض عشان أنا أستاهله. أنا كنت غدارة وطماعة، كنت بوشين، كنت بتبقي عايزة نصيحتي وأنا بقول الكلام اللي في مصلحتي أنا وبس. كنت بستغل كل اللي بتحكيهولي واروح احكيهوله عشان احببه فيا وابعده عنك. اللي جوايا كان غير اللي برايا. انا مش الاخت ولا الصديقه اللي انتي كنت فاهمه انها بتحبك. لا، انا خاينه. أنا كان نفسي أموت وعيني ما تجيش في عينك تاني، وبرضه كنت عايزة أشوفك عشان أقولك سامحيني واغفري لي. خلاص يا نديم، مش لازم الكلام ده، كلنا بنغلط. أهم حاجة دلوقتي إن أنت ربنا يشفيك وتقومي بالسلامة. حبيبتي أنا خلاص مش هقوم من اللي أنا فيه ده تاني، أنا بموت، بموت. شهور وهبقى تحت، خلاص مش هبقى على وش الدنيا. بس أنا مش زعلانة على فكرة، أنا مبسوطة. كنت هكمل إزاي؟ هكمل إزاي؟ وفلوس إيه؟ فلوس ايه اللي انا كنت عايزاها؟ كنت هعمل بيها ايه الفلوس دي؟ ده انا ما بعرفش اجيب لنفسي كوبايه ميه، بجيبها بالعافيه. هتعمل لي ايه الفلوس؟ ها؟ هتعمل لي ايه الفلوس وانا ما بنامش بقالي سنين عشان نسيت احساس راحه البال؟ هتعمل لي ايه الفلوس وانا المرض بياكل في جسمي كل يوم؟ بس انا ما عرفتش الكلام ده غير متاخر، متاخر قوي يا غزل. عارفه انا لو ليا طلب واحد في الدنيا دي قبل ما اسيبها هيبقى انك تسامحيني وتحضني. بسامحك يا نديم، انا بسامحك، بسامحك يا نديم. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.